مال الزهور، هسه احنا جولة بيه. هاي الدفنباخية، شوف ايش كبرها، حجمها. هاي الدفنباخية ايش قد سعرها؟ هاي 15,000 سعرها. طبعا بيها شايلة فسيلة مسوية. هاي الأوليفيرا، الأوليفيرا ايش قد سعرها؟ هاي الأوليفيرا شو غالية؟ يا غالية كيف تبتدي كل يوم؟ شلون بكيفي؟ انت لا تسمعي نزلي. وهاي دفنباخية هماتين شايلة فسايل كلش حلوة. اي يعني كبيرة حيل، تطلع فسايل هاي. وهاي هنا عندنا نبتة الشراع كلش كبيرة، وهذه زهرة الكاميليا. الصراحة افتر عليهم اني وحدة وحدة. قد سعرها هاي الكاميليا؟ هاي نبات الكاميليا مثل ما تشوفون. طبعا الورد مال الكاميليا يتخدر يصير شاي. تخبل هي، بس هي شكل تخبل. شوفوا نبتة أجنبية مستوردة يعني. عندنا هذا هاي سعرها 12 السندان؟ 10 ما يصير؟ لا هي مش 13. وهذا هنا اليوغا. نزل لنا شوية النايلون مال اليوغا، خل تبين النبتة على كيفك. لا تفتحها، بس نزله شوية هيك. نزل هنا. هاي اليوغا قد سعرها؟ شنو هي؟ اليوغا. اليوغا 12. سعرها 12,000 مثل ما تشوفون. كلش حلوة يعني، حتى وياها فيها يعني اثنين صغار، صغيرة وكبيرة. هذا شكلها. جبت لي كلاثية، ما جايب لي كلاثية. هذا الولد. يعني مطعم يطلع. ايه هذا مطعم. قد سعرها هاي السندان؟ هذا سعرها 5000 دينار. 5000 دينار سعرها. يعني هي هناك بثلاثة نص ناخذها. هذا هنا عندنا الكلنشوة، كلنشوة مجموعة ألوان. هذا الورد شنو؟ هذا الورد مال هذا شوف، هذا يطلع هيك. هو نفسه بس يطلع غير ألوان. يطلع ملون مثل ما تشوفون. هماتين 5؟ كلش حلو. هاي الأبصال مال هايسنس. هاي الأبصال بعد ايش قد سعرها هاي الأبصال؟ الأبصال كلنشوة بعدة ألوان، الوردي والوردي فاتح، الأبيض والأحمر. هاي النبتة شو اسمها؟ الداودي. الداودي، الداودي ايش عجب شو صاير هيك؟ هذا أجنبي مو عراقي. إيه هذا أجنبي. الداودي طبعا يطش، من تزرعوه بالحدائق يعني. ايش قد سعر السندان ماله؟ هماتين. هاي هنا عندنا الأبصال مال هايسنس، هاي سعرها 1500 مو؟ والصبار سعره 5، الانتوريوم الصغيرة بيش سعرها؟ عندنا ب7 وعندنا ب10. هاي ب10 كبيرة. شوف الفرق بالحجم. وهاي شو مطلعة مثل هي هاي تطلع، هاي السرو، مو اسمها سرو؟ هي السرو. قد سعرها هذه؟ هاي السرو 17. يعني بيها مجال 15؟ حلوة، واحد ياخذ يربيها كشجرة عيد ميلاد، ما يشتري كل سنة. ما يشتري كل سنة. والمطاط شلون سعره؟ المطاط ب8. السندان. هذا ما هذا عندنا اليوغا سعرها 12. شوفوا ايش قد حلوة. طبعا ما مفتوحة بعدي. وعصا موسى شلون سعرها؟ عصا موسى شو يبيعها؟ يعني شلون تبيعها؟ تبيعها ب4، 3.5. يعني 3 ب10,000 درهم. 3 ب10. اي 3 ب10,000 درهم. هذيك عندك النبتة مال العطر مال شاي العطرية. هذا السندابسوس، هاي شوكة المسيح. هنا شوكة المسيح. هاي السرخسيات. الأوليفيرا. شفت بعد نبتات هناك. يا عمري شو يعني؟ هذا شو اسمها هذه النبتة بالله؟ اشوف عروسة الماستري. لا، لا. ما شو يصحوا لنا. اريكاريا يمكن. اراكيا ما ادري اوكاريا. اريكاريا اي. ايش قد سعرها هذه؟ شنو هي؟ هي هاي النبتة. 15. 15. طبعا كلش حلو. انا ربيتها، شو ما نجحت عندي لين حطيتها برا، يمكن داخلي.